هذه الزفة للاستماع فقط. ترى هذا ما ينجاب. أميرتنا أمانة عندك احفظها بدينك دين، وهي تدري بقدرك يا ولد. هذه الزفة فهد يا للاستماع فقط. المكسب لها انت الذي وحدك بهالدنيا مليت العين. خذ اليدين. هذه الزفة للاستماع فقط. خذ اليدين. بدينك دين. خذ اليدين. انت الذي وحدك بهالدنيا مليت العين. خذ اليدين. وفيكم هذه اجتماع الزفة غازي للاستماع وفيه فقط. خير هذه الزفة انساب. للاستماع فقط. نسل الشيوخ اللي تفرعوا وتلاقوا بقلبين، لقى قلب هذه شوق الزفة بقلب للاستماع شاري فقط. وصباح هذه الزفة وأحباب. للاستماع فقط. تلاقوا اطيب انساب العرب بعروقها الاثنين. خذ اليدين. هذه الزفة للاستماع خذ فقط. اليدين. هذه الزفة للاستماع فقط. لك من الزين. هلا شروق بكل ما في هذه مشاري الزفة لك من للاستماع الأعجاب. لك من الزين. غدت عينه قلوب من الولع تاضلك من الزين، لك من الزين. وعلى عرش الأمير تربعي سلطانة الأحباب. لك من الزين. وفيه استبشري بالخير ومد لعمره اليدين. خذ اليدين. ألا يا الغايبين الحاضرين بهالفرح ترحاب، معانا دايما في القلب وحنا اللي بكم حيين. نوادر هالزمان اللي حلف إن أبد ما جاب، بعدهم مثلهم صعب إننا نلقى لهم مثلين. خذ اليدين. خذ اليدين. رددوا امين. تخيلت ان من غاب وراحل عنا هنا ما غاب، رددوا امين. وقلت استذكر اللي راح وادعي رددوا امين. عسى يا رب ترحم من تسابقنا لهم على الباب، رددوا امين. ونستقبلهم ونفرح بجية اثمان الغالين. خذ اليدين. مشاري وارث المجد من ابوها نعم بها الانجاب، يشيل اسمه كما البيرق على كتفه فخر لسنين. وقف ما بين عم وبين ابوه في عرضة الانساب، يشيلون اللحون المبهجة لعيونها الزوجين. خذ اليدين.